بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآمنوا وآمنوا بما أنزلت بما أنزلت مصدقا لما مصدقا لما معكم معكم ولا تكونوا أول أول كافر به كافر به ولا تشتروا بآياتي بآياتي ثمنا قليلا ثمنا قليلا وإياي فاتقون. وإياي فاتقون ولا تلبسوا ولا تلبسوا الحق الحق بالباطل بالباطل وتكتموا الحق وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأنتم تعملون تعلمون. وأنتم تعلمون وأقيموا الصلاة وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وآتوا الزكاة واركعوا واركعوا مع الراكعين. مع الراكعين أتأمرون الناس أن أتأمرون أتأمروا الناس الناس بالبر بالبر وتنسون وتنسون أنفسكم أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب. وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. أفلا تعقلون واستعينوا واستعينوا بالصبر بالصبر والصلاة والصلاة وإنها وإنها لكبيرة لكبيرة إلا على الخاشعين. إلا على الخاشرين خاشعين خاشئين الذين الذين يظنون يظنون أنهم أنهم ملاقو ربهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. إليه راجعون. गुड माशाल्लाह। बेटा जी मैं ट्राई करता हूँ, आप अच्छी तरह फॉलो करो। जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون صدق الله العظيم.